السلام عليكم، عواشركم مباركين باش تمنيتو وبرزق الكثير ان شاء الله وراحة البال يا رب يمين. اليوم غنقدم معكم واحد حليوه الرشوند، حليوه اللي تنتشهوها وتنديرو دوازاتاي تنبغيوها كاملين في الدار ان شاء الله. عندي هنا واحد شوية ديال قشور الحامض اللي غادي نزلهم هنا باش نهرس البيض في الطاسه ديالي في الزلافه اللي تنقولوا. عندي معلقه ديال الزبدة ان شاء الله، الزبدة غير العادية ماشي شي زبدة. عندي هنا جوج بيضات اللي تنهرسو كل بيضة كما القاعدة ان شاء الله، كل بيضة بوحدها. بسم الله. واخا خطيتها فوق الزبدة ما غادي نطرى ليهم والو، مع الطراب ان شاء الله غادي يطربوا ليا مزيان. هادشي باش تنقول لكم تنحاولوا نهرسوا البيض، نقدروا بحال هكا تدوز لينا شي فرتيته ديال القشرة تتبان ليا في الزلافه هكا، حتى ولا كان البيض خاسر وكذلك. عندي هنا كاس ما عمرش، خاصو واحد الصباع ولا سميتو ديال السكر، نقدر ندير شي حاجة قليله. عندي واحد رشه ديال الملحة، هي الملحة تبارك الله، الله يملح كلامنا وكلامكم ان شاء الله بالخير. وعندي طحين على حسب الخليط. عندي كاس ما عمرش بالزيت كما القاعدة، داكشي اللي خاصو باش يعمر هو الزبدة تبارك الله. عندي باكية ديال la vanille ديال ال vanille ديال الزهرة فايته مبديه، لكن غنزيد شوية شوية اللي بقى فيها نطلقو هنا. هذا بغيت نكور به، وغادي ندير خمارة ونص، ما غاديش نكثر فيها خميره باش ما تفكع ليا، تنعرفوا الحلوة ديالنا ما تنبغيهاش تكون دايرة. غندير انا خمارة ونص، غنطرب انا وعندي الكوك اللي فاش غادي نفند ان شاء الله، وال confiture عندي ديال الليمون، وملي نطربها للخير ونبي نبدا ندير الطحين ونتلاقى بكم. الخليط ديالي تبارك الله تيبي يكون هكا مطحون مزيان، طحنتو ب le bras mixeur جاني غزال تبارك الله. هانتوما تيجي به معتبر. غندير واحد شوية الكوك، واحد كميشه هكا الكوك باش يكون الكوك حتى هو المذاق ديالو لداخل هكا. وتنبدا نحط الطحين شوي بشوي، ندير الطحين ونحرك، تنبغيوها ما تكونش قاصحة ما تكونش جارية. واللي باقي باين نسمها بشي حاجة اخرى نسمها، كاين اللي تنسمها بشي لون ولا بشي داك les arômes. انا داك les arômes ما عنديش معاهم بزاف، ما نكذبش على الله ما عنديش انا معاهم، ما تنديرهمش. عندي محطوطين شريتهم، تنشريهم تنخليهم تطيدعو تنلوحهم ما تنديرهمش. قليل الا زعمت ودرت انا شوية في شي حاجة ما تنقدرش، غير هكا تتجينا زوينة. حتى الا بينا نديرو اللون عطا الله باش نديرو اللون بالباربه بشي حاجة اخرى، عطا الله اللوان وبلا ما تخيزو، عطا الله باش يدير الانسان اللون الا بغاة. وبلي قايمة نعصروها نديروها خضرة شي شوية، بزاف ديال الحوايج اللي تنديرو بدل داكشي ديال سميتو، ولكن كل واحد هو كاين اللي تيبغي داكشي، انا ما عنديش معاه. تنهزو من الفوق لتحت، وانا غادي نحاول غادية معاها هكا حتى نحركها مزيان حتى تزكى ليا العجينة ديالي، ونتلاقى بكم ونجيب المقطبه. هانتوما العجينة ما تتكونش قاصحة ما تتكونش جارية، يلاه تبدا طرية شوية وزوينه تبارك الله. وتندير شوية ديال الزيت هنا في معلقه تندهن بها يديا، وتنديرهم على هذا القياس هكا. دابا الفران ديالي شعلته فوق ولتحت، غنمشي نحطها فيه ان شاء الله ونكمل طاوه اخرى الا بغى سيدي ربي. هذه هي الطريقة، نتلاقى بكم ان شاء الله منين بين نسقها. هانتوما حلوتي تبارك الله طابت، وتنهزوها هكا، تنحاول نسقطر داك الفايض ديال ال confiture. ال confiture ديالي انا دايراه بالليمون، دايرة العسل بالليمون. دابا نشارك معكم هاد العسل بالليمون راه تيجي يا سلام، تيجي معتبر. ندير هكا. هيا تبارك الله كي دايرة. وهكا غادي نمشي معها حتى كلها هي باش كلها نسقيها ان شاء الله بالليمون. تنلوحها ما تحتاج تعطل، حنت هشيشه ما تحتاج تعطل ليا في العسل. ها هو كي قلت لكم درت العسل، عصرت الليمون ودرت فيه السكر مسكه حبوب وجا معتبر. هانتوما جات فنه، واخا تكال غير هكا، حتى اللي بيخليها هكا بلا ما يفندها راه تتجي معتبره، ولكن تاني مع التفنه تيعطيها شكل اخر. الكوك يكون زوين، من نوع زوين. هكا غادي نمشي مع الحلوة ديالي كلها، هي تشرب ليا العسل، تشرب ليا هاد ال confiture اللي درت انا ديال الدار، ال confiture ديال الدار اللي تنقولوا ال confiture منزلي. ما نشرو حتى شي حاجة. عندنا الليمون تبارك الله رخيص دروك، وكاين الحامض وكاين عطا الله باش يصايب الانسان ال confiture ديالو. تصايب هكا صحية كما قلت لكم في بداية الفيديو. انا ما تنديرش شي حاجة اللي هي ديال الزنقة اللي تنخاف منه، دوك المواد اللي فيهم مواد حافظه، هادشي تيبغيو ياكلوه الدراري تنتهنى عليهم. الا كلاو هادشي تنكون انا فرحانة ملي تياكلوا شي حاجة نقية. انا غنمشي مع حلوتي هكا، نمشي نشوف الفران داكشي اللي باقي ليا فيه، عطاتني جوج طواط وغادي نتلاقاو. بسم الله وما شاء الله. الحلوة ديالي هي هذه اللي تستحق التجربة تبارك الله. الخير اللي عطاوني ديك البركة اللي وريتكم هي هذه، الصلاة على مولاي محمد الحبيب. وغادي نجيب وحده نقطعها معكم. ها راه باقي عندي شي حبات هنا محطوطين هكا تبارك الله، الصلاة على النبي. هكا اللي تنحطوهم كيف ما بيناهم تبارك الله والصلاة على النبي. تيجيو معتبرين. وانا غادي نقطع وحده قدامكم ان شاء الله التجربة. هي تبارك الله والصلاة على مولاي محمد الحبيب. شربه العسل ديالها في القياس، ما نديروش ليها العسل بزاف حتى تغمل. المهم تنلوحوها تنخليها شي شوية، وانا ما غاديش نديرها في السوبيره دابا حتى تتبرد، على قداش يلاه طابت وحطيتها في العسل في ال confiture ديالها. ال confiture ديالها اللي درتو انا ديال التشين هو هذا تبارك الله، راه باقي شاد وباقي خاطر هو منه تبارك الله. الولد تيذوق ليا منه ويعاود يا ما ساخيش باش يتفرق منه تبارك الله والصلاة على النبي. بسم الله غادي ندوق تبارك الله والصلاة على النبي. تبارك الله تستحق تجربه، وبصحتكم وبراحتكم وفرجه ان شاء الله. وتمنيت اللي جرباتها تكتب ليها في ال commentaire كيفاش خرجت ليها، راه ما تتكونش قاصحة بزاف، ما تتهزش كثير الطحين. ودرتها شي شوية، درت الطحين مع الكوك، يعني ما درتش غير الطحين بوحدو، درت فيه واحد كمشه ديال الكوك اللي باش عطاتني هاد البركة هكا، وفيها الخير والخمير. نتمنى ان شاء الله سيدي ربي الله يرزقنا وياكم البركة ديال سيدي مولانا الكريم، ويرزقنا العوين، ويرزقنا ان شاء الله التسير والتصرف يا ربي امين. نتمنى نتصرفوا عليها بالخير ونتصرفوا عليها حنا وليداتنا ووليداتكم ان شاء الله يا ربي. يا اللي تمنى شي خير الله يلاقيه به. هذه هي حلوتي اليوم، والفيديو ديالي هو هذا. نتمنى لكم ديروا لنا الاشتراك وديروا لنا ال partage، جزاكم الله بخير وتنشكركم كاملين. وانا راه شاهد عليا سيدي ربي لا تندير المشاهدة كاملة لاي فيديو اللي حليتو تندير ليه المشاهدة كاملة. لقيتاش تنسمع بالاخوات تيتشكاو مساكن تيقولوا لك راه ما تيتفرجوش لينا الناس، ونا ربي هو بيناتنا. الفيديو اللي حليتو لا اللي تيتابع معايا ولا اللي ما تيتابع معايا، الفيديو اللي حليتو تنخليه حتى تيكمل. هادشي اللي فيا والحمد لله والشكر لله. كل واحد غادي يلاقيه الله مع نيتو، كل واحد غادي يخلص ربي بنيتو. الحلوة ديالي هي هادي، تمنيت لكم من هنا وتمنيت لكم نتلاقى بكم في فيديو اخر، والسلام عليكم. تنسلم عليكم كاملين.